السلام عليكم اخواتي، الزلف الاول. اليوم ندير لكم لامونه اقتصاديه، ان شاء الله تعجبكم طريقتي. بالمناسبة نهديها لصديقتي العزيزة الغالية عليا، قطو ام يونس. ان شاء الله برك تسمعني، تشوف الفيديو هذا. هادو ليك فاتي. voilà نمروا المقادير. عندي جوج كيسان تاع ماء، ماشي حليب، الماء، ماء دافي. عندي كاس sucre glace، عندي نص كاس تاع الزيت، كيل بهذا الكاس. عندي جوج مغارف كبار تاع خميره، وعندي la vanille، عندي الفرينة باش نجمعوا العجينه، وعندي paquet la levure والملح bien sûr. المقادير سهله، ما كانش فيه البيض، ما كانش فيه حليب. عندي نزيد نديرو هذوك تاع هذوك هذاك الماء سي الكيسان ومان. وحمانا مليح مليح moyen موزغلم كان. سعير الكيس من سكر الى قد يفسي داخل تسفسي sucre glace ماشي sucre cristallisé. نروي هذه يفسي السكر نيا هاتيا نبدا سكراسي الكيس ومان الكيس السكر glace كاسي الكيس sucre glace. هذا النوع la vanille واحد تمتونتنيا هكا هكا. نرنو الزيت، زقل الكيس الزيت. غادي نجمع الفرينة، نسكر تا باكيتني la levure، ومن بعد نسكر شي الفرينة، نسكر كل الفرينة ونسكر الملح. هتا هي تكوبي غير حاشا ما يدير غير شي الفرينة، لكن غادي تخدم غير فوسيو. هتا هي نخدم شي طحق بالفرينه هكا هي. صنجف كان هكايا ورث عرفوض وتسرز دقروية الحاجة سهلة مليح مليح. هكا نسرنو شي طوح الفرينة هكا تقريبا تصويرة وحدية. سمحي كما تبوجي الكاميرا. تسكر ديال الملح ملح على حسب كي تحبيمت الملح كي كان يقوم. مكثوره سرنو باكيتني la levure هاتان. هذا نوع تجي تجمع غسل الفرينة، ومن بعد ما تقلاو كي تسكنهم كيتمد la pâte نيا. وليت دوك نديرو la crème داخل لامونه. تاني سهلة، ما فيش فيها بيض. عندي هنا نديرو في كاسرونه 3 cuillères à soupe تاع 3 cuillères à soupe تاع نشا، عندي نص لتر تاع حليب، وكاس ماشي معمر تاع السكر و la vanille. هذا ما كان نجمعو بجميع المقادير في la casserole، نديروهم فوق الغاز حتى يخثاروا، نديرو لهم la vanille، ومن بعد ندير حتى تثقل la crème نوليو ونشوفو كيفاش نديروها. voilà البنات كي طابت، سمحوا لي راح لي المقطع. كي خمرت la troisième fois، درت la pâte en deux، درتهم في السنيوه، راح لي المقطع. كنت نصور على في الفيد. normalement مفهومه la recette. درت خليت خمرت 3 fois، ومن بعد la quatrième fois درتها في السنيوه، خليتها خمرت pour la quatrième fois، من بعد درتها في ال four. بصح ما درت لها والو، شوفوا ni بيض ni والو، parce que رايحة نديرها بالشوكولا. راني ذوبت هنا الشوكولا، اللي تحب دير sucre glace. la crème تاعي راهي سخونة، voilà كيفاش جات. درت خرجوا لي زوج خبيزات هكذا. راني درت هادي، درت la crème pâtissière. اللي حبت دير شوية sirop باش ترطب. انا la pâte تاعي جات روعه، جات كي القطن، شوفوا كيفاش جات، جات روعه. هاي درت la crème pâtissière. ندير عليها deuxième cerneau. ومن بعد نديروها شوكولا، ما نوليو نشوفوها في طبق التقديم. voilà البنات، لامونه تاعي واجده. هادي درتها بالشوكولا، كنت مزروبه، الولاد حبوا ياكلوا، يسقهواو. هادي درت لها sucre glace، هادي قطعتها، شوفوا كيفاش جات، ما نقدرش، شوفوا جات روعه. شوفوا la pâte جات روعه، جات هشيشه. voilà، ان شاء الله تعجبكم. هذه مازالها سخونه، déjà راهي درتها فوق سنيوه برك، مازلتها سخونه. ان شاء الله تعجبكم طريقتي، وهذه خصوصا صديقتي فاتحه، قط ام يونس، سلامي ليها. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.